السلام عليكم اخواني الطلبه ومرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه لا دوزيام شابيتر من لو موديل داتوميستيك. غادي نشوفوا في هذا الشابيتر هذه لي موديل كلاسيك دو لاتوم. بالنسبه لهذا لو شابيتر غادي نرجعوا واحد شويه اللور وغادي نعرفوا التاريخ ديال الذره ديالنا، يعني غادي نتعرفوا على لاتوم مزيان، حيت الا بغينا نفهموا لاتوم خصنا نعرفوا التاريخ ديالها ومناش مرات، حيت ماشي غير وصلوا وحطوا لنا ديك لا ستركتور ديال لاتوم اللي تنعرفوا. وباش نمشيو الموديل ديالنا مزيان ضروري خصنا نعرفوا هادشي، وحنايا ما غاديش نحاولوا ما نتعمقوش في هادشي حيت ماشي هو لوبجيكتيف ديالنا، لكن خصنا نحاولوا نعرفوا لاتوم كيفاش حتى عطاونا ديك لا ستركتور ديالها. لا بروميير تيوري اللي غادي نشوفو هي لا تيوري دو مسيو ديموكريت. مسيو ديموكريت هو واحد الفيلسوف يوناني اللي غادي يعيش 400 سنه قبل الميلاد، واللي غادي يحاول يفسر لنا لا كومبوزيسيون ديال لا ماتيير. يعني غادي ياخذ لنا واحد المورسو دو تير كويت، يعني مثلا الطين بحال هذا، غياخذ لنا ان مورسو. شنو غادي يدير لهذا المورسو؟ غادي يجي مثلا المورسو ديالنا هو هذا، غياخدو وغادي يهرسو مزيان، يعني غادي يعطينا دي بيتي بارتيكول هنايا، وغادي يزيد غيشد هاد لي بارتيكول هادو وغادي يسحقهم، يعني غادي يرجعهم بحال شكل الغبره. يعني غادي يوليو عندنا هاد لي بارتيكول هادو غيوليو عندنا دي بارتيكول فان على هاد الشكل هذا. وهاد لي بارتيكول مسيو ديموكريت شنو غادي يقول لنا؟ غادي يقول لنا ان هاد لي بارتيكول هادو راهم انفيزيبل و انديفيزيبل. يعني هادشي هو اللي تبين ليه هو، يعني ان هاد مثلا هاد البارتيكول هادي الا خديتي واحد البارتيكول من هنايا راه ما تقدرش انك تشوفها بالعين المجرده، وما غاديش تقدر تقسمها على جوج. مثلا البارتيكول ديالك هي ما غاديش تقدر تقسمها، لا ما غاديش تقدر. ومن هنايا اول واحد اللي غادي يعطيهم هذا الاسم ديال لي زاتوم واللي كان هو مسيو ديموكريت، وباللغه اليونانيه هي اتوموس. اتوموس هي شي حاجه اللي ما نقدروش نقسموها على جوج. فوالا هذه هي النظريه ديال مسيو ديموكريت. بالنسبه لا دوزيام تيوري هي لا تيوري دو مسيو ارسطو اي امبيدوكل، واللي غادي نسميوها لا تيوري دو كات إليمون. فوالا بالنسبه لمسيو امبيدوكل غادي يبدا هو الاول وغادي يحاول يفسر لنا لا ماتيير، ولكن اللي غادي يكمل هاد النظريه ديال كاتر إليمون هو مسيو ارسطو، واللي غادي يكون عنده الفضل الكبير فيها. مسيو ارسطو شنو غادي يقول لنا؟ غادي يعطينا واحد ليبوتيز بانه لا ماتيير سوا كومبوزي دو كاتر إليمون. هاد لي كاتر إليمون هما لو، لير، لا تير اي لو فو. هادو كات إليمون نلقاوهم في اي ماتيير، يعني لا ماتيير ضروري تلقى فيها هادو هما اللي فيها برينسيبال، وهادو هما اللي كاينين بربعه، ما غاديش نلقاو شي حاجه اخرى. مثلا خديتي واحد المورسو ديال لو بوا من الخشب، مثلا خديتي هاد المورسو هذا، هاد المورسو خديتيه درتي ليه لا كومبيستيون، يعني درتي لا كومبيستيون، شنو غادي يعطيك؟ غادي يعطيك هاد لي كات إليمون. يعني الكومبيسيون راه رياكسيون، يعني هضرنا ليه هنايا حرقناه، يعني غادي تعطينا كات إليمون. غادي تعطينا غيكون عندنا فيمي، وغادي يكون عندنا ايضا لا فابور، وغادي يكون عندنا ايضا لو سوندر. لو سوندر هو الرماد، يعني الرماد. بالنسبه للفيمي غادي يكون عندنا هنايا يكون عندنا لو فو، وغيكون عندنا لير. فوالا. وبالنسبه لا فابور غادي يعطينا لو، وبالنسبه للسوندر غادي يعطينا لا تير. فوالا هادو هما لي كات إليمون اللي غادي تعطاونا من هنايا. الغريب في الامر في هاد النظريه انها خاطئه، لكن تم اكتشاف الخطا ديالها سنه 1808، يعني وهي اكتشفت تقريبا في
350 ans، يعني 350 سنة قبل الميلاد، ما يناهز على 2100 سنة، والناس خدامة بهذه النظرية وكيعتبروها أنها نظرية صحيحة. حتى وغادي يجي واحد السيد سميتو مسيو دالتون في 1800 بالضبط، 1808 بالضبط، غادي يدير لنا لا كرياسيون ديال لو موديل ديالو، وغادي يقضي على هذه النظرية هذه وغادا تحيد. بالنسبة لا تخوازيام تيوري هي لا تيوري دو مسيو دالتون. هنا مسيو دالتون غادي يكون هو الحكم بين لي دو تيوري دو مسيو ديموكريت اي لا تيوري دو 4 éléments دو مسيو ارسطو اي امبيدوكل. هنا مسيو دالتون غادي ينفي لنا النظريه ديال مسيو ارسطو اي امبيدوكل، وغادي يأيد لينا لا تيوري دو مسيو ديموكريت، بحيث انه اول ايبوتيز المسيو دالتون غادي يقول لك انه toute matière est composée d'atomes qui sont eux-mêmes invisibles et indivisibles. يعني نفس ليبوتيز اللي اعتمد عليها مسيو ديموكريت غادي يعتمد عليها حتى مسيو دالتون، لكن النظريه ديال لي كات إيليمون هذيك ما خدامش. بالنسبه للدوزيام ايبوتيز غايقول لك تو لي اتوم دان إيليمون دوني بوسيد لا ميم ماس اي لي ميم بروبريتي. يعني مثلا الا خديتي واحد الاليمون دو كربون، خديتي واحد المورسو دو كربون غرافيت، الا شديتيه وفرقتيه لدي زاتوم يعني غادي يعطيك اي اتوم تما غادي تلقى عندها لا ميم ماس اي لي ميم بروبريتي. بالنسبه للتروازيام ايبوتيز غادي يقول لك ان لي كومبوزي سون دي اسوسياسيون دو موان دو تيب داتوم ديفيرون. يعني الا بغينا نحصلوا على ان كومبوزي خصنا يكون عندنا دو زيليمون ديفيرون لو 3 إيليمون، وغادي نزيدوهم بين بعضياتهم وغادي يعطيونا واحد الكومبوزي. بالنسبه للكاتريام ايبوتيز غادي يقول لك اون رياكسيون شيميك كوريسبوند ا ان ريارونجمون داتوم. يعني الا بغينا توقع لنا واحد الرياكسيون شيميك يكفي اننا نجمعوا واحد دو تيب ولا 3 تيب ديال لي زاتوم مع بعضياتهم وغادي توقع لنا لا رياكسيون شيميك. غير هو مسيو ديموكريت باش غادي مسيو دالتون عفوا باش غادي يختلف لنا على مسيو ديموكريت، ان مسيو دالتون غادي يعتبر لنا ان لاطوم ديالنا هي عباره على واحد السفير، يعني عنده واحد الشكل ديال واحد الكره. بالنسبه لمسيو ديموكريت النظريه اللي جاب لينا هو انه الشكل ديال لاطوم ما غاديش يحدو لنا في السفير، غادي يقول لك سواء انه يقدر يكون على شكل سفير، يقدر يكون على شكل كيب، يقدر يكون على شكل اوكتايدريك، يقدر يكون على شكل بيراميد اكسيتيرا. بالنسبه لمسيو دالتون راه تيتعتبر هو لو بير دو لا تيوري اتوميك، حيت من هنايا من هنا غادي تبدا لاطوم تعرف المكونات ديالها. هو عطانا الشكل ديال السفير، غادي يجي من موراه واحد السيد اللي سميتو تومسون وغادي يحاول يفسر لنا البنيه الداخليه ديال هاد السفير هادي. بالنسبه للكاتريام تيوري هي لا تيوري دو مسيو جوزيف تومسون، واللي غادي يدير لها لا كرياسيون في 1891، وهي غتكون عباره عن تجربه باش انه غادي يحاول يعرف لنا البنيه ديال هذيك السفير اللي اعتبر لنا مسيو دالتون هي اتوم، يعني اتوم على شكل سفير. مسيو تومسون شنو غادي يدير؟ غياخد واحد تيب كاثوديك، هنايا عندنا اون بلو، وغادي ياخد ليا هنايا واحد الانود شارجي بليس واللي بالضبط من لو كويفر، وغادي ياخد ليا هنا هذا انود، وهنايا عندنا شارجي موان اللي هو ديال لو زنك اللي هو هذا من لو زنك. يعني هنا عندنا كاثود. شي وحدين غايقول لي لا هنايا راه انود حيت عندنا الموان وتماك، حيت هنايا في الفيزيك حنا دابا حيت لاتوميستيك متعلقه شويه بالفيزيك اكثر من اللي هي متعلقه بالشيم، حيت هادشي دابا اللي تنشوفو فيه كامل هو راه فيزيك. يعني هنايا عندي كاثود موان، هنا في الشمر تيار،
اي. شنو غادي يلاحظ هنا؟ غادي نلاحظوا انه عندنا واحد لو غايون اللي تيمشي من لانود للكاثود. فوالا هو هذا اون روج. هنا مسيو تومسون شنو غادي يدير؟ غادي يجي وغادي ياخذ لنا واحد الكوندونساتور، يعني واحد المكتف. حقاش عارفين حنايا المكتف ديالنا تيكون على هذا الشكل هذا. عندنا هنايا هاد البلاك الاولى تتكون جوج ديال لي بلاك، وعندنا البلاك الثانيه ديالنا غتكون على هذا الشكل. هنايا وحده تتكون شارجي بلس، هذه الا كانت شارجي بلس، الاخرى غتكون شارجي موان. فوالا يعني غادي يجي وغادي يدير لنا هاد الكوندونساتور هنايا، يعني غادي يحطو هنايا. نفترضوا ان هذا راه شارجي بلس، هذا هو البول بلس، وهنايا عندنا واحد الواحد مقابل معاه اللي هو شارجي موان. فوالا هنا شنو غيلاحظ مسيو تومسون؟ مسيو تومسون غيلاحظ ان هاد لو غايون لي اون روج ما غاديش يبقى غادي بشكل مستقيمي، لا غادي يوقع ليه واحد العويجاج، يعني غادي يولي غادي عندنا هكا. فوالا يعني انه يمشي لعند لا شارج بلس. وإلا كان تيمشي عند لا شارج بلس، حنا عارفين ان شي حاجه بلس راه ميمكنش تتلاقى مع شي حاجه اللي هي بلس، يعني غيوقع لنا هنايا واحد التنافر، واحد الريبولسيون. يعني هنايا الا جينا، اما في حالة الا خدينا بلس هنايا مثلا بلس، وعندنا هنايا واحد لا شارج موان، غادي تجي عندها اللي غتكون عندنا واحد لاتراكسيون، يعني هادي شارجي بلس، هاد لو غايون راه غادي يكون شارجي موان. وبالتالي غادي يكتشف لنا مسيو تومسون ان لي زاتوم ديالنا دوك لي سفير راه فيهم واحد لا شارج اللي هي نيجاتيف. ولكن مسيو تومسون ما غاديش يكتفي فقط بهاد الكوندونساتور هنايا باش يديرو، غادي يحاول انه يزيد يبين لنا واش بصح ان هاد لو غايون راه شارجي موان. غيكون عندنا على هذا الشكل. فاش غادي نحيدو غادي يرجع عادي، غادي يجي وغادي ياخذ لينا، غادي يعتمد هاد الخطره على المغناطيس. حنا عارفين المغناطيس فيه جوج ديال لي بول، مثلا عندنا هذا تكون عندنا هنا نور وهنايا سيد، هذا هو اللي تيكون عندنا في المغناطيس. يعني نور راه شارجي بلس و سيد راه شارجي موان. نفس المغناطيس غادي يجي بخوه وغادي يديرو لنا هنايا، يعني هنا دار النور هي اللي جيت تشيب كاثوديك، غادي يدير لنا هنا لو سيد، وهنا الفوق غادي يكون النور، يعني هنايا غتكون عندنا الموان وهنا البلس. علاش؟ باش تولي عندنا هنايا بلس وهنايا موان، باش نشوفوا هاد لو غايون هذا فين غادي يمشي. غادي يلاحظ مسيو تومسون ان هاد لو غايون ما غاديش يبقى غادي هكا، بالعكس انه غادي يرجع يوقع ليه واحد الحويجاج هكا، يعني غادي يكون عندنا لهاد الشكل هذا. نتمنى الفكره توصل. غادي يرجع لنا لو غايون ديالنا على هاد الشكل، يعني تيتجر جيت لو بول بلس، وبالتالي انه تيتجر لنا جيت البول بلس، يعني هاد لو غايون هذا راه فيه دي شارج اللي هما نيجاتيف. فوالا ومن هنا غادي يكتشف لينا مسيو تومسون ان لي زاتوم ديالنا راه فيهم جوج. نكمل مساحتي باش تسكر الكتب. يعني غادي يكتشف انه السفير ديالنا مثلا على هذا الشكل، غادي يكتشف ان راه فيها واحد لي شارج اللي هما موان، وغادي يعطينا واحد غيبروبوزي علينا واحد لو موديل. غادي يقول لك ان هذيك السفير راه هي عباره على واحد السبستانس، حيت مسيو تومسون ماشي واحد الانسان اللي مكلخ غادي يقول لك انها شارجي موان وغادي ينسى لا شارج بلس. حنا عارفين شي حاجه اللي ما كيضربش من الضوء، شي حاجه اللي نوتر، يعني مثلا شديتي واحد الماده خديتيها في يدك ولا واحد الاليمون ما ضربكش من الضوء، يعني راه نوتر، يعني راه قد لي شارج موان
قلت لي شارج بلس، عندك هنا ان موان، عندك هنا ان بلس. فوالا يعني الا جا وقال لك انه كاين هنا غير لي شارج موان، يعني راه ولات هادي راه ولات خطر، يعني راه شي حاجه اللي غادي تقيسها بيدك. واحد الماده عندك في الدار ولا واحد الجسم ولا هذا غتقيسو بيدك غادي يضربك من الضو. هنايا هو راه عارف انه لا ماتيير راها نوتر. فوالا هنا غادي يجي وغادي يقول لك انه لو موديل ديالنا راه تكون عندي لاطوم على هذا الشكل اللي هي السفير كيما افترضها مسيو دلتا، وغايقول لك انها راه عباره هي واحد السبستانس اللي شارجي بوزيتيف، ولكن لي شارج اللي فيها راهم نيجاتيف. فوالا غتكون على هذا الشكل هذا، وغادي يصورها لنا بحال العجينه مثلا فاش دير فيها مثلا بحال الكوكيز، شكل الكوكيز يعني تكون عندنا دوك النقيطات ديال الشكلاط كيكون عندنا وسط العجينه. هادوك النقيطات ديال الشكلاط هما لي شارج موان، وعندنا لا سبستانس اللي هي العجينه راها شارجي بلس. فوالا كيف ما تيتبين لكم في الصوره. بالنسبه لا سانكيام تيوري اللي عندنا هي لا تيوري دو مسيو ريدرفور، ولا تنسميو الموديل بلانيتير. هاد الموديل بلانيتير غادي يدير ليه لا كرياسيون مسيو ريدرفور او 1911. مسيو ريدرفور غادي يعتمد لينا على واحد التجربه باش يعرف لنا لا ستركتور ديال هاد لاطوم ديال ديك السفير اللي عرفنا مسيو تومسون انها هي واحد السبستانس بوزيتيف وفيها دي بارتيكول شارجي نيجاتيف. هنا مسيو رودرفور غادي يحاول يقربنا اكثر من هاد لاطوم. مسيو رودرفور شنو غادي يدير؟ غادي ياخذ واحد السورس دي غايون الفا، وغادي ياخذ واحد لا بلاك ولا لا فوي دور، يعني ورقه من الذهب، غير هو ليبيسور ديالها راه تقريبا صغير بزاف كالكو امسترون. وبالنسبه لامسترون امسترون ايغال هو 10 على بويسونس موان 10 متر. فوالا يعني حاولوا تعقلوا عليه مزيان، يعني ليبيسور ديالها يكون كالكو امسترون باش يكون صغيره بزاف، ويكون ليبيسور ديالها صغيره بزاف. بالنسبه لهذا هادي راه واحد البلاك فليوريسون، فوالا يعني هاد البلاك هادي شنو الدور ديالها؟ هو انه فاش غادي نطلقو هاد لو غايون الفا على هاد لا فوي دور ولا لا بلاك دور، غادي دي غايون الفا كاينين اللي غادي ينعكسوا، وغادي نعرفوا لا ديتيكسيون ديالهم هنايا في هاد لا بلاك فلوريسون، يعني هي اللي غادي تعطينا. غير هي بالنسبه لهاد الشيما راه غير تبسيطيه. بالنسبه للتجربه راه كانت بحال هاد الشكل، كان هاد البلاك فلوريسون دايره هكا، يعني كانت هكا دايره. عندنا هنايا لا فوي دور هي هادي هي لا فوي دور ديالنا، وهنا عندنا لا سورس كاين على برا، وكنطلقوا يعني هاد لو غايون الفا غادي يضرب هنايا. فوالا وغادي نلاحظوا انه كاينين بزاف ديال لي غايون انهم غادي يمشيو هنايا في هذا الاتجاه ديريكت، وكاينين دي غايون اللي غادي ينعكسوا لنا هنايا، كاين اللي غادي يمشي هنا، كاين اللي غادي يمشي هنا، كاين اللي غادي يمشي هنا. لكن باش غادي نعرفوهم انهم راه عندنا دي غايون، يعني تنستعملوا البلاك فلوريسون اللي كيبقى متراسي فيها. هاد البلاك فلوريسون مثلا بحالاش؟ بحال هذوك الفيلم اللي كانوا في لي زاباري اللي كانوا قدام ديال لي زاباري فوتو، كانوا عندنا هذاك الفيلم كيكون لنا على هذا الشكل هذا، تيكون على هذا الشكل. كنا تنكونوا نلعبوا به سواء حنا صغار فاش كيساليو منه، تكون على هذا الشكل. فوالا على هذا الشكل هذا، يعني غير تيضرب في داك لو غايون الفا كيبقى لنا مطراسي هنايا. كتكون هنايا الا ضرب هنايا مثلا غادي
تبقى لنا نطراسي هنا، الا ضرب هنا غادي تبقى نطراسي هنا، غادي تبقى نطراسي. هذا هو بلاك فلوريسون. دابا بالنسبه للتجربه، يعني اللي غادي يخدم لنا لا سورس ديال لي غايون الفا، غادي نلاحظوا ان الغايون الفا غادي يخرج، غادي يضرب لنا في لا بلاك دور. شنو غادي يوقع ليه؟ كاينين دي غايون اللي غادي يمشيو لنا ديريكت واللي هما بزاف، وكاينين دي غايون اللي غادي ينعكسوا. باش نفهموا اكثر غادي نجيو لهاد الشيمه هادي. هنا خدينا لا بلاك دور اللي هي هادي، كبرناها شويه عطاتنا ها هما هاد لي بول اللي هما دي زاتوم. فوالا الا خدينا واحد الاتوم من هنا وكبرناها غتجينا على هاد الشكل. يعني هادي كامله راها واحد لاطوم ديال لوغ اللي الصيغه ديالو، يعني هادي راه اتوم 2 ا، هادي هي الصيغه ديال الذهب ديال لوغ، هي ا اي اللي غادي نلقاوه في الطابلو بيريوديك ولا هادي مشيتو غتلقاو ا اي. بالنسبه لهنايا غادي نجي دابا باش نفهمو اكثر. اول حاجه علاش اختار بالضبط مسيو ريدرفور اختار لنا هاد لي غايون الفا؟ هاد لي غايون الفا اختارهم مسيو ريدرفور حيت عرفنا في النيوكليير في الباك، عرفنا لي بارتيكول الفا، يعني هما لي بارتيكول ديال الهيليوم، يعني تكون لنا 4 2. فوالا يعني الا بغينا لو نومبر دو نوترون، لو نومبر دو نوترون عندنا جوج ديال لي نوترون، وبالنسبه لي بروتون عندنا جوج. هنايا زد ايكال 2، يعني جوج ديال لي بروتون. فوالا وإلا قلنا جوج ديال لي نوترون جوج ديال لي بروتون، يعني راه هضرنا نوترون قلنا راها نوتر، لا شارج ديالها راه نوتر محايده، يعني لا شارج ايكال زيرو. بالنسبه لهنايا لي بروتون قلنا عندهم لا شارج بليس، يعني الا خدينا هاد البارتيكول الفا هادي راه غادي تلقى لا شارج ديالها راه بليس، حيت هي ما فيها لا الكترون لا والو، يعني راه بارتيكول الفا. يعني هي الهيليوم يمكننا نديرو هنايا 2 بليس مثلا باش نحيدو هادوك لي 2 الكترون، باش متبقاش عندنا باش متبقاش تكون عندنا البارتيكول ديالنا راها نوتر، يعني ما تكونش عندنا لا بارتيكول نوتر، وبالتالي غتكون شارجي بليس. وإلا كانت شارجي بليس غادي نشوفو شنو غادي يوقع. هنايا بالنسبه لهاد لي غايون الفا هاهما عندنا اونفير، غادي يمشيو على الاتجاه. انا غير تقاد عليا الغوج صافي ودرتهم اونفير، يعني هنا عندي لي غايون هاهما غاديين. الا لاحظت هنايا كاينين بزاف ديال لي غايون اللي غاديين، ولكن كاين هنا بزاف ديال الفراغ، يعني راهم تيمروا بطريقه سهله، يعني ما كاينش شي حاجه كتعرض لهم في الطريق. وهادشي هو اللي غادي يوقع لنا هنايا بالضبط، غادي يكون عندنا واحد بزاف ديال لي غايون تيخرجوا. وبالتالي فاش غادي يشوف مسيو رودرفور ان بزاف ديال لي غايون غادي يخرجوا، تسمح لهم هاد لافوي باش انهم يمروا، يعني تيدوزوا بلا ما ينعكسوا بلا ما توقع لهم حتى شي حاجه. غادي يقول لك ان لاطوم راه هي الفراغ، يعني ان لاطوم تتكون عندنا من الفراغ، غالبيه لاطوم تتكون عندنا من الفراغ. غادي يجي عاوتاني وغادي يلاحظ انه كاينين دي غايون اللي انعكسوا، اللي وقت لهم لا ريفليكسيون على هذا الشكل هذا. هذا انعكس هنا، هذا انعكس هنا، هذا انعكس هنا نتمنى يكون باين. هذا غادي ينعكس هنايا، هذا غادي ينعكس هنا، هذا غادي ينعكس هنا، هذا غادي ينعكس هنا. فوالا المهم غادي يبقى غادي هذا ينعكس هنايا وغادي هكاك. فوالا الا جينا لهذا حتى هو غادي ينعكس هنا، غادي ينعكس هنا، ينعكس هنا، وهذا غادي ينعكس مثلا في نفس الوقت. فوالا علاش غادي ينعكس هاد هاد لو غايون الفا؟ لو غايون الفا قلنا راه شارجي بلوس، يعني ولا تلاقى مع شي حاجه بلوس اللي هي لو نوايو، الا تلاقى لنا مع شي حاجه بلوس راه غادي يوقع ليه واحد الريفليكسيون، وبالتالي غادي يستنتج لينا مسيو ريدرفور ان لاطوم ديالنا راه فيها واحد الشيء اللي الوسط ديالها وهو راه صغير ما كبيرش، حيت الغالبيه كاين لو فيد، كاين واحد الشيء صغير، وبالضبط غيقول لنا انه كروي وغادي يكون شارجي بلس.
يعني هنايا غادي يقول لنا هنا فين غادي يكتشف لنا مسيو ريدرفور لو نوايو غادي يقول لنا راه شارجي بليس، وبالتالي الا كان شارجي بليس وهاد لي بارتيكول شارجي بليس راه غادي يوقع ليهم واحد الريفليكسيون. فوالا. غادي الحاجه الثالثه اللي غادي يعطينا مسيو ريدرفور من هاد لو موديل غادي يعطينا غيقول لنا ان لا ماس ديال لاطوم راها لوكاليزي دون لو نوايو، راها كاينه في لو نوايو. يعني لا ماس ديال لاطوم ديالنا كامله راه كاينه في والغالبيه ديال لاطوم كامله راها عباره على لو في. وبالنسبه لي شارج موان غادي يكونوا عندنا في الخارج، ولكن خلاصه لهادشي اللي قلنا على التجربه ديال مسيو ريدرفور. مسيو ريدرفور غيعطينا واحد المجموعه ديال لي زيبوتيز، اهمها ان اهمها هما هاد لي كات ايبوتيز. غادي يقول لنا ان لو نوايو شارجي بوزيتيفمون او ميليو دو لاتوم اي تري بوتي اي تري دانس، يعني انه لا ماس ديال لاتوم راه لوكاليزي في لو نوايو، يعني وعندنا راه شارجي بوزيتيفمون وكاين في الوسط ديال لاتوم، وما تبقى راه غير لو فيد. وباش نزيدكم واحد الفكره اخرى هو انه تيقول لك 99% ديال لاتوم راهي عباره عن فراغ، يعني لا ماس يعني لو نوايو يلا واخد لينا من لاتوم 1%. بالنسبه ليبوتيز الثانيه غادي يقول لك ان لي زيليكترون تورن اوتور دي نوايو، يعني ان لي زيليكترون راهم تيدوروا لنا على لو نوايو في داك الفراغ. بالنسبه للتروازيام هيبوتيز قال لك اون ايمونس فيد اكزيست انتر لو نوايو اي لي زيليكترون. فوالا هادشي اللي قلناه، يعني انه بين لو نوايو و لي زيليكترون راه كاين واحد الفراغ كبير. La quatrième hypothèse, que la charge positive du noyau est portée par une particule constituant du noyau. وهما هاد لي بارتيكول غادي نسميهم لو بروتون، واللي هو نيت غادي يكتشفهم حتى ل 1916. بالنسبه لي نوترون غادي تكتشفوا لنا في 1930 بالضبط، ولكن العالم اللي اكتشفهم ما بقيتش عاقل على الاسم ديالو، دابا نخلي لكم في لي كومونتير ان شاء الله. بالنسبه لهاد لو موديل دو رودرفور عطانا بزاف ديال الحوايج، لكن بقى عاجز مسيو رودرفور انه يفسر لنا ثلاثه ديال الحوايج. هاد ثلاثه ديال الحوايج هو ليميسيون دو لا ليميير، يعني واحد الالكترون كيفاش غادي يطلق لنا واحد الغايون. والحاجه الثانيه هي لي زالي اي فوني دي زيليكترون. والحاجه الثالثه هي بوركو لي زيليكترون نو سيكراز با سور لو نوايو، يعني انه بالنسبه هو قال لك ان عندنا لو نوايو هنايا وعندنا واحد الالكترون هنايا، يعني هاد الالكترون الا كان هنا في لا ميكانيك كلاسيك شي حاجه تتاكسيليغي، هو قالنا انهم راه تيدوروا لنا على لو نوايو، وفسرهم بحال شكل علاقه الشمس مع الارض، يعني هو يدير لنا الموديل بلانيتير. هنايا عندنا
الالكترون اكسيليري بواحد لا فيتيس، يعني عندنا هنا الالكترون الى اكسيليرا، يعني راه غادي يفقد لا ليمير، يعني غادي يطلق لنا واحد لا ليمير، غتكون عندنا واحد ليميسيون ديال لا ليمير. وبالتالي مسيو ريدرفورد بقى عاجز كيفاش يفسر لنا الطريقه ديال الدوران ديال هاد الالكترون. هو في الميكانيك كلاسيك تيقول لك ان هاد الالكترون الى تي اكسيلير بواحد الفيتاس راه تيفقد الطاقه، والا فقدنا هذيك لا ليمير اللي هي على شكل الطاقه غادي يبقى غادي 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 حتى غادي يولي لنا هنا اكرازي مع لو نوايو، وبالتالي ما غتبقاش عندنا لاطوم. غيجي واحد السيد في 1913 بالضبط وغيدير لا كرياسيون ديالو اللي هو مسيو بور. خليكم معايا. بالنسبه لا سيزيام تيوري هي لا تيوري دو بور، واللي هو غادي يجي هاد مسيو بور باش يدعم لينا هاد لو موديل بلانيتير ويحاول يفسر لنا ثلاثه الحوايج اللي شفنا ما قدرش مسيو ريدرفورد انه يفسرهم. مسيو بور غادي يقدر يفسرهم بطريقه واحده، هو انه غادي يجي وغادي يجيب لنا واحد الشيء جديد اللي غادي يكتشفه، هو انه غادي يقول لك راه تيكون عندنا لو نوايو و تيدوروا عليه لي زيليكترون، نفس الشيء اللي قال لنا مسيو ريدرفورد، غير هما هاد لي زيليكترون غادي يحدد ليهم مسيو بوهر واحد المسار اللي تيدوروا فيه وغادي يسميه اوربيتال اتوميك. هنا اول مره غادي نهضروا على اوربيتال اتوميك هو مع مسيو بور، يعني بعد 1913 من تما بدا الحديث على لوربيتال اتوميك. اوربيتال اتوميك اوربيتال اتوميك، يعني بلوربيتال اتوميك ان لي زيليكترون تيدوروا على هاد لي زوربيتال، وبالتالي عندهم واحد المسار ما يمكنش الالكترون انه يخرج عليه لا هنا لا لهنا. لكن كيفاش غادي يفسر لنا الطريقه ديال ليميسيون دو لا ليمير، يعني كيفاش ما غاديش يفقد لنا هاد الالكترون الطاقه ويهبط لواحد النيفو قل منه، غادي يفسرها مسيو بوهر عفوا غادي يكون عندنا هنا غتكون عندنا لاكسيليراسيون كيف ما قال لنا مسيو ريدرفورد. هنايا بالنسبه لهاد الالكترون راه شارجي موان، يعني عندو هنا واحد لا شارج موان، وحنا عارفين ان هاد لو نوايو راه فيه دي شارج بليس، فوالا يعني هنا شارجي بليس، شي حاجه بليس مع شي حاجه موان، يعني هنايا غتكون عندنا واحد لاتراكسيون، يعني واحد لا فورس اللي تطبق لنا لو نوايو ولا لو بروتون بالضبط اللي كاين هنايا، تطبق لنا واحد لا فورس على هاد الالكترون، وبالتالي هادي فورس داتراكسيون غادي نسميوها. فوالا هاد الالكترون من هنايا نحط واحد شويه باش يبقى لي فين نكتب. هنا عندي هذا هو الالكترون ديالي، فوالا ها هو هنايا، يعني قلنا تطبق عليه واحد الفورس داتراكسيون كتجرو عندها، وإلا كانت كتجرو عندها يعني راه غادي يبقى يبدا يفقد لنا في الطاقه. لا، قال لك مسيو بوهر قال لك انه واحد الالكترون اللي تي اكسيليري، يعني هنا عندنا فورس داتراكسيون، هنا غتكون عندنا واحد الفورس دو ريبولسيون. فورس دو ريبولسيون كيفاش وهاد لي دو فورس سي كومبونسيو بعضياتهم، يعني وحده كتكومبونسي الاخرى وكيبقى لنا هو الوسط، وكيبقى لنا في هاد المسار ديالو ما كيخرج عليه، ما كيطلع لفوق ما كينزل لتحت. باش غيفسر لينا هاد لا فورس دو ريبولسيون، مثلا تخيل معايا انت واقف هنايا وشاد خوك الصغير هنايا كدور فيه، شادو من يديه بحال هكا، يعني وكدور بواحد لا فيتاس اللي كبيره، يعني كدور كتاكسيليري، شادو من يديه وكدور فيه، كدور في حاله الا طلقتيه واش غادي يجي عندك لهنايا؟ لا، حقاش انت كدور على واحد المحور، انت كاين هنايا كدور بهذا الشكل هذا، يعني كدور فيه، ولكن هو راه غادي لهاد الجهه، يعني راه غادي في هاد الاتجاه. في الحاله الا طلقتيه راه ما غاديش يجي عندك، يعني راه غادي يمشي، يعني انت في هاد الحاله هادي كتلعب الدور ديال لو نوايو، يعني نطبق عليه واحد الفورس داتراكسيون راك شادو، وفي نفس الوقت هو راه كيدور، يعني راه خدام بواحد لا فيتاس، ولكن ديك لا فيتاس كتعطي انه يمشي بواحد لا فورس دو ريبولسيون. في حاله الا طلقتيه مثلا حيدنا لا فورس داتراكسيون، الا طلقتيه مشى في الاتجاه هذا،
يعني راه ماشي غادي يجي لعندك. نتمنى تكونوا فهمتوا الفكره. بالنسبه للشكل النهائي ديال لاطوم ديالنا اللي حتى الحدود مسيو بور ماشي في لا ميكانيك كوانتيك، مازال غادي نشوفوا ان شاء الله فاش غادي نحيدوا لو سبيكتر ديدروجين، غنحيدوا ليميسيون لابسوربسيون ليونيزاسيون، نعرفوا العلاقات الخاصه بهم. غادي نشوفوا ندخلوا لواحد شويه لا ميكانيك كوانتيك. دابا حتى لهنايا لا تيوري دو مسيو بوهر كنعرفوا انه لو نوايو عندنا على هذا الشكل، وكاينين دي زوربيتال اتوميك تيدوروا فيهم لي نوايو لي زيليكترون هنايا تيدوروا على لو نوايو. يعني عندنا الكترون هنا مثلا، وعندنا واحد الالكترون هنايا. هذا لا ستركتور دو مسيو بور. الا مشينا لا ميكانيك كوانتيك اش كنلقاو ان لي زيليكترون كيدوروا بواحد الشكل عشوائي. غادي نشوفهم ان شاء الله من بعد. خليكم معنا في الفيديو الجاي باش تشوفوا الكماله. يعني غادي نديروا مجموعه ديال لي ديمونستراسيون دي غولاسيون باش تشوفوا ان شاء الله دي زيكزارسيس. السلام عليكم.